سيدتي الجميلة، مساء الخير، مساء الجمال، مساء السعادة. دلوقتي حضرتك عارفة اخواتك وعارفة ولاد خالتك وعارفة ولاد عمك وعمامك ولاد عمامك وعارفاهم كلهم وحافظاهم. فلما حد بيجي يتلائم عليكي ولا يعمل حاجة مش مظبوطة، انت بتزعليش. هتزعلي ليه؟ لان انت مربياهم وعارفاهم قليل الاصل فين واللي عنده اصل فين والكويس فين، فانت حافظاهم كلهم. صح ولا مش صح؟ اكيد صح. اهي مصر دي عامله زيك بالظبط، عارفه كل اللي حواليها بيعمل ايه ومستحملاهم وبتقول اهو صله الرحم وصله الارحام. طب ليه صله الارحام؟ لان احنا خلانهم، مش كده ولا ايه؟